تعال أعلمك كيف تربح مصاري من التيك توك بهذا الشكل وأكثر وبدون live مباشر، حتى لو عندك 1000 متابع أو 2000 أو حتى 3000. جماعة، أول شغلة نطلع على الثلاث شخطات اللي هون، نفوت على الإعدادات والخصوصية، نفوت على الحساب، نتأكد إنه مكتوب هون كلمة التبديل إلى حساب تجاري، تكون مكتوبة مثل عندي التبديل إلى حساب تجاري. إذا مكتوبة عندك اتركها ما تلاقي شيء. نرجع لورا، نفوت على الخصوصية، نتأكد إنه الحساب خاص مطفية ما أنا شغالة، يعني حسابك عام. نرجع لورا، نفوت على الصندوق الوارد، في شغلة اسمها إشعارات النظام موجودة عند الكل، دور عليها تحت، بجوز ما تلاقيها فوق، انزل لتحت بتلاقيها. تفوت على إشعارات النظام، بتقرب بهذا الشريط اللي هون، بتقلب فيه، في شغلة اسمها المهام جماعة، فوتوا عليها. هون في مهمات ببعتها التيك توك بتيجي للكل جماعة، بس اغلبكم للاسف ما بينتبه عليها وما بيشوفوها. دائما فوت على المهام وتاكد شو بعت لك تيك توك مهام. هلا انا اخر مهمة بعت لي اياها هي تصوير على هذا الفيديو، وكان رح يعطيني على كل 1000 مشاهدة 1000 كان رح يعطيني على كل 1000 مشاهدة 89 دولار جماعة. يعني تخيلوا انا في فيديو جايب صفحتي 4 ملايين، تمام؟ يعني انا لو مصوره لهذا الفيديو على مثل ما بده هو، يعني بالمهمة اللي اعطيني اياها، كان ممكن نحصل من هذا الفيديو تقريبا قريب ل 4000 دولار. متخيلين جماعة؟ فانت ما تستهين بهي القصة، دائما فوت تستفقد المهمات، شوف شو بعت لك الفيديو مهمات. طبعا هون بتقرا انت الشروط كله بكون رح يكون مكتوب، ما حقك تحكيها انا كثير طويلة الشروط كلياتها مكتوبة هون شو لازم تعمل وهيك. التزم بالمهمات، وكل ما تجيك مهمة صور عليها ورح يضرب فيديوك اكيد تكسب مصاري. اذا استفدت من هذا الفيديو like، تعليق، explore، والسلام عليكم.